السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، بغيت نشارك معكم هاد المشكل ديال هذيك الحشرة اللي كتاكل لنا النوارة ديال اللوز والشهدية والخوخ والبرقوق، كاع الحاجة اللي كتخرج النوارة قبل الوراق. كتجي ليها واحد الحشرة اللي هي ضارة بزاف وراه ما كتخليش شي حاجة. انت ما شفتو، هادي راه هي اللي يبساتها، تجي النوارة تتمصها تيبسها. المهم، ما درت لي هاد الكيسان هادو ال gobelets، شوف النتيجة. هذه هي الحشرة اللي كتقضي على النوارة. انا درت ليها جوج ديال الكيسان هنا عامرة، ماشي غير شجرة وحدة، بزاف ديال الشجرات. انا غنوريهم لكم. ها الثاني، نزيدو عاد الشجرة الاخرى. الحشرة مشكل كبير ديال الحشرة، ما تيقتلها لا دواء لا حتى شي حاجة، واخا داوي واخا دير اللي درتي. الا ما درت هاد ال gobelet هذا هو راه ما غاديش تخلي لك لا نوار لا حتى شي حاجة. هذا ما كاملش دابا اسبوع باش درتهم هاد الكيسان هادو، ها هما عمرو. اخطر حشرة هي هذه النواره. مع النواره كتزهر، هي كتجي كتسد على النحل، ما كتخليش يقوم بالدور ديالو والتلقيح، وفي نفس الوقت تاكل النواره من الداخل. عندي هاد اللوزات هادو تيخرجوا شوية بكري، تجي لهم كاملين. والسلام عليكم ورحمة الله، تحياتي للناس الفلاحة.